عسلامة جماعة، مرحبا بكم المرة الثانية. نحكي لكم، نحب معناها نقول لكم ايش صار، فهمتني؟ معناها تويكا ثم قاعدة تويكا تصير في برشا حاجات، معناها من وراء الخفاء، على نادية بعد تصريحات الرئيس تبون رئيس معناها الجزائر، بعد ما تصريحاته قال اللي يمس أولادنا، واللي يمس الجزائريات ويمس الجزائريين، معناها احنا ما نفرحوش بيه. معناها الكلمة هذه اللي قالها رئيس، معناها تصوروا في بالكم، معناها رئيس ليه بحاجة المفروض تكون تابعة للأمن، يحلها الأمن، مش الرئيس معناها مشاكله ماهيش شوية مع الدول باش هو يتلاهى بدنيا. لكن زاد حتى كي يتكلم على الدنيا ما يتكلمش بالشيء الصحيح، معناها بالشيء المنتظر. قالك احنا ما نفرحوش بيه، حتى احنا زاد كيكة اللي يتعدى على اولادنا واللي ما يحترمش ولادنا، ما يحترمش رجالنا، ما يحترمش بناتنا، حتى احنا زاد ما نحبوش زاد، ما فهمتني، وما نحترموش. اي معناها بالمثل راه، فهمتني؟ معناها مش انت ولادك اعز من ولادنا، وقت اللي ولادك انت ظالمين ولادنا. وهذايا انا نحب نتطرق، معناها نتطرق للشيء هذايا. معناها هي توا نادية ربي يخفف عليها في الحبس، فهمتني؟ مظلومة به. لكن الجزائريين ايش عملوا تو؟ عملوا نادية عبارة على فدية، تو أصبحت نادية فدية، معناها فدية، معناها échange، معناها أعطيني نعطيك، فهمتني؟ أعطيني نعطيك. كيفاش؟ هي تويك ثم جماعة، معناها هما جزائريين وفيهم حتى توانسة، راه تلقاهم من الجزائر، توانسة وجزائريين من في الجزائر، حبوا يحرقوا لإيطاليا. كي جاوا هم باش يحرقوا لإيطاليا باش تعداو على تونس، كي تعداو على تونس البحرية التونسية وقفتهم، معناها توانسة وجزائريين وقفتهم، طبعا ممنوع كذا كذا، حبستهم. توا هو محبوسين لهم مدة، والديهم يناشدوا عليهم يمشيو ويجيو. قانون هذا، قانون، معناها انت تتعدى على حدود البلاد خلصة كيكة من غير تأشيرة، من غير كذا كذا، bien sûr باش يشدوك، لازمك تمشي معناها بطريقة قانونية، مش هكاك، حتى ولو جزائري، فهمتني؟ الجواسيس partout، راه ينجم يكون حتى جزائري جاسوس. هما كي تشدوا تو مدة عندهم وما لقاوش حل، فهمتني؟ اش عملت عنابة؟ هما الناس هذوما من عنابة، اش عملت عنابة؟ الامن نتاع عنابة كي جاو العباد ديما يسألوا ديما يسألوا، ما لقاولهمش حل. اش عملوا؟ قعدوش يصطادوا في المصيدة نتاع الدنيا، يقولك يلزمنا نشدوا حد باش ناخذوا حد. مالا كاك الدولة العثمانية قبل كي جات الدنيا وعملوا لها هالمصيدة هذية، وهي كي مشات شكيت لزوها باش تشكي، وكي مشيت للرئيس المركز سيد دخلت في قفص الاتهام، دخلت في قفص الاتهام اللي هما ربما معناها يستناو فيها، هي الفرصة ذي يستناو فيها كيفاش باش تجي. جات هكاك تجري من عند ربي، فهمتي؟ بالتحرش كذا مشات تشكي، اخي قالوا لها اسمع، انت الانسانة نستناو فيك المنتظر، انت الانسانة المنتظرة باش يعملوا هما نقول donnant donnant، اعطيني نعطيك، فهمتني؟ رهنية. كي عملوا شافوا الدنيا قسم هذيك مالا طفلة خليها رهنية، احنا عندنا جماعة في تونس مشدودين لهم أعوام، يرجعونا رجال هذوكم وك الناس المشدودة احنا نعطوهم دنيا، على خاطر شو هذا التحرش وبالأدلة، وهي مصور الناس المتحرشين بها وكذا كذا، كيفاش يشدوها وقت اللي هي مشيت للأمن الجزائري باش ينصفوها، فهمتني؟ باش ينصفوها، معناها هي لقات روحها متهمة، لكن هما اللي خذوها كرهنية. علاش؟ على خاطر هي وقت اللي صارت الفعلة هذية الجزائريين جابوهم هاك الناس يشكيو وحطوهم، عملوا لهم فيديو وحطاهم في المركز نتاعهم في الأمن نتاعهم، وقال له اسمع، رئيس المركز قال للناس، قال له اسمع، تكلموا انتم ايش تحبوا تقولوا. تكلمت الناس، قالت، وهذا موثوق في اليوتيوب راه، فهمتني؟ موثوق في اليوتيوب. معناها تكلمت الناس، قالت احنا اولادنا مشدودة كذا كذا. شنو معناها؟ معناها اولادنا مشدوده، اعطونا اولادنا نعطوكم دنيا. معناها ولات معناها ولو يعاملوا فينا معاملة بتاع قبل لك بتاع رهنية وشدوا هذا، فهمتني؟ معناها خدمتهم ولات هذه. الامن ما عادش يخدموا بالقانون، بالنظام، بكذا. كل بلاد عندها قانونها وكل انسان لازم يحترم قانون الغير، فهمتني؟ واحنا في تونس تويكا حسينا vraiment، حسينا الجزائريين يحبوا معناها هو مش يحبوا، هما حاطين في باله اللي هو معناها التونسي حتى شيء بالنسبة لي، هو معناها نجم يتعدى عليه، نجم كذا، فهمتني؟ يدخل يخرج، هو في باله. لكن احنا هذيك بطيبة خاطرنا خليناكم راه، خاطر احنا بيدنا حتى الليبية يجينا، يجيوا ويصيفوا ويخرجوا ويدخلوا، لكن مهذبين، ما يقولوش كلام زايد. ولا حتى المغاربة الله يرحم والديهم زاد يجيونا نخدموا عندهم، يخدموا عندنا لاباس، ما يقولوش حتى كلمة زايدة كذا، فهمتني؟ محترمين. لكن الجزائر يحس في روحه اللي هو زعما متقوي على تونس وتونس حتى شيء، وانا هو الراجل اي وترى شنو التونسي حتى شيء كذا. مسكين عايش في اوهام. اي الاوهام هذه مش تتنحى لك راي السنة. الاوهام هذه اللي خليتك تتعدى على التونسي وعلى البلاد التونسيه، فهمتني؟ وتتعدى على الرجال التوانسه، تقول لهم ما كمش رجال وساكم ما كمش نساء، هذا باش يتنحى. لا تقول لي لا فتنة لا حتى شيء. اش ينفعني انا فتنه؟ اش تنفعني انا الفتنة وقت اللي البنية مشدودة عام؟ اي انسان يقول فتنه، اي انسان سواء تونسي ولا جزائري يقول ليه والله تعمل في الفتنه. انا نعمل في الفتنة والبنية المشدوده عام؟ ترى انت حط روحك في بقعتها. انا نعمل فتنه به، امشي انت اقعد في بقعتها عام كامل. معناها انت باش تشكي، الناس تحرش عليك سواء راجل ولا امراة، كي يشدوك عام كامل الساعة وقتها باش تحس يندرا فتنة ولا لا. باش الناس تعرف كيفاش تتكلم، فهمت؟ يراوغوا في التوانسه، ليه ما فتنا ليه وخلينا حبيب؟ إيه مالك كيف فتنا ليه وخلينا حبيب؟ علاش تتعداو على بنات الناس؟ علاش؟ هذه ما يصيرش. شو اك الدبغجه اللي تعملوا فيها للتوانسه، الدبغجه واحنا خوا خوا. انا نقول خان خان، هذايا الفيديو باش نسميه خان خان، جزائري خان خان، لا خوا خوا لا شيء، نكرهوها كلمة خوا خوا. الجزائري خان خان خان. انا نقول لكم جزائري، ردوا بالكم تعطيو الكتف للجزائري اي كان، الاماراتي، الخليجي، الليبي، حتى ليبيا، حتى الجزائريين داروا حتى على ليبيا. حفتر، مش حفتر قال انا مش نهاجم الجزائر؟ مش الشيء اللي تعمل فيه من تحت الطاولة مع تركيا ومع العراق ومع الكويت، مع اساسا مع قطر، معك الشريعة من تحت لتحت راهي، والفوق حسب روحها ديمقراطية وهي يحكمها الجيش، ساعة مفضوحه وملوطه مع الشريعه، فهمت؟ تحب تركع العباد الكل تحت سيقه ومن بعد هي تطلع. اي وتونس ما تتركعش راهي، فهمتني؟ تقول انتم تعطوا في الغاز لتوني وتعطوا في القروضات، القروضات باش نرجعوه لكم، باش نرجعوكم قروضاتكم، وتعطونا في الغاز، الغاز ناخذوا فيه تويكا من ايطاليا. بعتوا انتم، بعتوا غاز بلادكم للطلاين وهو يتعدى من تونس، احنا ناخذوا في الاجر، الاجر اللي يتعدى على التراب التونسي، فهمتني؟ مش يتعدى بلاش زاده، فهمتني؟ اي باش تقولوا الغاز، احنا اعطيناكم دمنا. اي معركة هذيك نتاع شو اسمه، هذيك نتاع بنزرت، نتاع كذا، فهمتني؟ اعطيناكم دمنا، اعطيناكم اولادنا توانسة حاربوا معاكم ضد فرنسا باش فرنسا تخرج. معناها احنا اعطيناكم دمنا، مش غاز ولا قروضات. هدرة امريكا بالنسبة للدم العبد فداء، مشاو فداء وقت اللي هي ماهيش بلادهم، هي ماهيش بلادهم ومشاو فداء. باش تعرفوا اللي احنا عطينا دمنا وانتم ما عطيتوا شيء، لا حاربتوا معانا لا شيء، احنا حاربنا معاكم، فهمتني؟ اي معناها باش نقول لكم انا راهو شوف، تحبوا تتمردوا على تونس ما تقدروش، وصاي فقنا بيكم وباش تاخذوا حذرنا. وان شاء الله الدولة التونسيه، قيس سعيد. يخزر لكم بالعين الكبيرة راه. وتحبوا تدخلوه في بوليساريو، بوليساريو يا نقول لكم بوليساريو ça y est. احنا تونس احنا ça y est مصححين على بوليساريو من اول الدنيا، ما تبع المغرب. راه بورقيبة مصحة تبع المغرب، اسبانيا قسمتها على المغرب واستعمرتها. كي خرجت في اسبانيا المغرب قالت لك رجعي لي بلادي، ترجع لبلادها وكاهو، فهمتني؟ اللي هي تو الجزائر تحب تاخذها، تحب تدخلها عندها، فهمت؟ باش تكبر الخريطة بتاعها، تولي اكبر خريطة في الواحد. اي معناها شو، قد ما جريتي قد ما تلاعبتي يا جزائرية يا جزائر، طلعتي خاسره، منبوذه منبوذه. هاك يلحلح تو تبون بفرنسا. اي هما من تحت لتحت يلحلحوا بفرنسا باش ترجع لهم، باش كذا كذا. من الفوق يظهروا فرنسا ما تدخلش فينا، لا هما من لوطه تحت، خاطر لقاو وحدهم. حتى روسيا عطتهم الجنب. البريكست، في البريكست خرجتهم البريكست ودخلت تونس، ودخلت تونس تبارك الله خمسة وخميس. معناها اللي شو اللي يعمل حاجة من فعل أخيه وقع فيه، هذه معروفة. وهو مساكن كلهم يحفروا للسوء لغيرهم، ربي سبحانه يطيحهم فيه، فهمتني؟ وان شاء الله جماعة المرة الجاية عندي ما نخبركم على الجزائر وفعايلها المشينه في حق التوانسة وفي حق تونس والدولة التونسيه. بسلامه، ما تنساوش دق الجرس، دق الجرس اي، وفي شو اسمه هذيك في l'abonner، ودق الجرس من غادي زيادة في ال commentaire، وزاد دق الجرس الاخر في ال aime و partagez، فهمتني؟ خلي شوية العباد تعرفنا، خاطر مازلنا رانا جدد، فهمتني؟ ومرحبا بيك مغاربة وليبيه، اي ومغاربه وليبيه ومصريين وكل شيء وكل شيء، وحتى الجزائريين اكل يبداو الناس لطفاء والناس رايضين، اما الناس الاخرين ماذا بيا مش لازم. حاسيلو ميرسي، بسلامة، bye bye. ما تنساوش دق الجرس، دق الجرس.